بالنسبه للمشتريات اللي خديت، فانا خديت هاد العلب هادو كيف ما كتشوفوا ديال هيلو كيتي. خديت 3 الاشكال، خديت هادو ميكي ماوس وخديت هادو سامبل كيف ما كتشوفوا. فانا غادي نخدم الفيديو هذا ديال بنيته، دونك غادي نمشي بالالوان اللي عندهم علاقه بالبنت، غوز، احمر وابيض. عندي هنايا خديت الشكلاط اللي غادي نستعمل، عندي حبيبات ديال كوكيز، عندي شوكولا فيرميسيل الوان، شوكولا فيرميسيل سوداء، وكذلك شوكولا فيرميسيل لون ابيض. وهنا عندي الزواق كيف ما كتشوفوا، ما كيكونش باين مزيان، تنخدمهم بالشكلاط ونوريهم لكم. عندي خديت هيلو كيتي، وعندي كذلك هنايا ديال مرسومه كروسه ديال لي بيبي، وعندنا هنايا بابيون. بالنسبه للنوع ديال الشكلاط اللي كنستعمل، فانا كنستعمل شكلاط اقبال. والزواق خديت هاد الانواع هادو، كيبقى لكم على حسب الاختيار ديالكم. عندي كذلك هاد النوع ديال الشكلاط اللي كيكون بحال الشكل ديال القلم ملي كنجروه. وعندي كذلك حبيبات كيف ما كتشوفوا هما، فهادشي كنزينو به. هنا خديت دانون مسوس فغادي نخدم به في ليكيش. عندي الكريمه السائله موطارد كنخدم به في العجينه ديال البيتزا. وعندي هنايا الشكلاط غبره. هاد الاعواد هادو فانا نخدم بهم في لي كريب، غادي نزين بهم لي كريب. وهاد العلب هادو هما اللي غادي ندير فيهم لا كوموند، بحال الرغيفات وداكشي غادي نديرهم فيهم. وهنايا عندي البلبوله ديال الشعير الحجم المتوسط. وهنايا عندي بلبوله رقيقه، اذا فهادو غنخدم بهم في الحرشه ديال الشعير. وعندي هنايا الطحين، طحين فورس، طحين ديال الزرع والفينو. اذا هذا هو النوع اللي كنخدم به. من بعد ما خدينا المشتريات اللي غادي نخدموا بها لتحضير هاد لا كوموند، خديت ورقه درت فيها اي حاجه غادي نوظفها في هاد لا كوموند. كل حاجه عندي هنايا البيتزا شنو اللي غادي نوظف فيها، لي كيش شنو غادي نخدم بهم، شنو الحاجه اللي نحتاجها، الرغايف، الدونيت بالشكلاط. اذا مستلزمات عفوا كاملين اللي غادي نخدم بهم كلهم فانا وجدتهم في هذه الورقه هذه. اذا غادي نبدا معكم. اول حاجه غادي نبدا بها فهي غادي نبدا بالبيتزا. اذا اول حاجه غادي نبدا بها هي غادي نخدموا البيتزا غتلقاو الفيديو في صندوق ديال الوصف، فيه المقادير مضبوطه. بالنسبه للمكونات نحتاجو طحين فورس، الزيت، الحليب، زيت بلديه، موطارد، الخميره، قليل من الماء، وعندنا الملحه والابزار والزعتر. باش ما نطولش عليكم الفيديو انا غادي نخدم هاد المكونات ونتلاقاو بعد قليل.
من بعد ما خليتهم ارتاحوا شويه فانا غادي نطلقهم ونشكل دوائر على القياس اللي غادي ندير البيتزا. وغادي نديروا القياس اللي بغينا. انا غادي ندير البيتزا ديالي على هذا القياس هذا. وغادي نستمر حتى نسالي. كيف ما كتشوفوا البيتزات فانا كنطيبهم غير في المقله. غتسمحوا لي لانني كنصور وفي نفس الوقت كنقلبهم. وكيجيو على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا، يجيو صغيورين. ونستمر بنفس الطريقه حتى نكمل الكميه اللي عندي كامله. من بعد ما سالينا التحضير ديال العجينه ديال البيتزا غادي ندوزو باش نعمرو هاد العلب هاد الزريوقات، غادي ندوزو باش نصاوبوهم. اذا غادي نحتاجو الشكلاط يقبل مع كاكاو، غادي نديرو حمام مريم، غادي نوضعو الشكلاط، نحاولوا نديروه طريفات نخليوه حتى يذوب. وغادي نضيف واحد المعلقه صغيره ديال الكاكاو مر، كيزيد يعطي هذاك اللون الداكن الشكلاط. نردوهم فوق النار. من بعد ما ذوبنا الشكلاط فغادي ناخذ معلقه صغيره ديال كاكاو مر وغادي نخلطو مع الشكلاط. غادي ندمجهم بجوج. وغادي نبدا نعمرهم. من بعد ما ذوبت الشكلاط، وهذه هي الطريقه باش درت الشكلاط، غيخرجوا على هذا الشكل هذا. غادي نخشيهم في الكونجيلاتور. اذا غادي نستمر. وهذا هو الشكل الثاني، درت هنايا دي بابيون بالشكلاط، غادي نوضعهم في المجمد يشدوا راسهم. وهذه هي النتيجه النهائيه كيف ما كتشوفوا كيفاش كيجيو. من بعد ما خرجتهم من الكونجيلاتور كيف ما كتشوفوا ها الزواقه اللي ديجا درت. هنا عندنا هالو كيتي. بالنسبه للكيش فانا خديت هنايا لا دانت فيمي اللي غنخدم به،
وعاد غادي نضيف جوج اشكال واحد اخرين ونزيدو حتى الفرomاج. بالنسبه للرغيفات فاحنا خدمنا الرغيفات ديال الزرع، وعندنا كذلك الرغيفات بالفينو. غادي نشكل كويرات وغادي نشكل كويرات صغار بهذا القياس هذا، وغادي نستمر حتى نسالي العجين اللي عندي كامل. الا بغيتيو الوصفه ديال الرغيفات فغادي نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. الرغيفات اللي غادي نديرهم بالخليع، فغناخد الخليع غادي نقطعو طريفات وغادي نزيد عليه ليدام واكريش من الرغيفات ديالنا ديال الخليع هما واجدين، غادي نطيبهم. وهادو الرغيفات ديال الفينو. الوصفات كاملين اللي خدمت فغادي تلقاوهم في صندوق الوصف. وهالرغايف واجدين، رغيفات بالزرع ديال الخليع واكريش. هالرغيفات ديال الفينو واجدين. بالنسبه للخطوه اللي غادي نقوموا بها دابا هي غادي نصاوبوا لافارس اللي غنخدموا بها لي كيش. لي كيش غنخدموهم بلا دان فومي والكاشير. غادي ناخذوا لا دان فومي غادي نقطعوه مربعات بحال الكاشير نيت، وغادي نوضع كلشي في طاسه.
بالنسبه لهذا النوع هذا فانا غادي نخلي قياس اللي غنخدم به للتزيين. على هذا الشكل هذا، وغادي نخلط الانواع اللي خدمت بها، غادي نخلطها كامله وغادي نوريكم شنو غادي نضيف عليها من بعد. بالنسبه للخطوه المواليه فغادي تكون الكفته اللي غادي نديرها في البيتزا. هنايا خديت لادانت، خديت كيلو ديال لادانت وطحنته على يدي باش حيدت داك العروق وداكشي اللي كيكونوا في لادانت باش ما نخدمش بهم. ضفت عليه المعدنوس والقزبر وغادي نزيد الملحه والابزار. بالنسبه للكفته هذه ما غاديش ندير فيها شويه ديال الكمون وفلفله حمراء حيت غادي نخدم البيتزا بلا صوص بلونش، داكشي علاش ما غاديش نوظف الفلفله حمراء والكمون. وغادي نضيفو الزيت عاديه وغادي نرد كلشي فوق البوطه. اذا نزدت هنايا في الكفته ديالي زدت واحد البصيله مقطع مربعات صغيورين، وضفت كذلك القزبر محبوب مطحون، لان هادو هما العناصر اللي زدتهم في الكفته كيف ما كتشوفوا ها هي طابت. وغادي نحتفظ بها جانبا وغادي ندوزو للتحضير ديال الحرشه ديال الشعير. بالنسبه للحرشه ديال الشعير فانا كناخذ البلبوله ديال الشعير من الحجم المتوسط، غادي نضيف ليها الملحه. انا هنايا عندي المقدار اللي كنخدم به، عندي درت منه 3 ديال القياسات. غادي تلقاو الفيديو في صندوق الوصف فيه بقياس واحد. غادي نديرو سنيده عندنا الخميره حبوب، وغادي نضيفو كذلك السميده ودابا غادي نحضروا الكب كيك. عندي هنايا 3 البيضات، عندنا السكر والملحه، الزيت، خميره، الحليب، دانون السوس. اذا غادي نطلعوا البيض ونضيف ليه السكر سنيده والملحه. الفيديو غادي تلقاوه في صندوق ديال الوصف.
وهذا هو الخليط ديال الكيك ديالنا. وغادي نضيف الشكلاط فيرميسيل وغادي نخلط بمعلقه. هذا هو الخليط اللي كنحصلوا عليه. كما كتشوفوا العجين ديالنا ما هو خفيف ما هو ثقيل، ما بين وبين. وغادي نعمر القوالب اللي عندي. كيف ما قلت لكم هذا الفيديو هذا فيه عنده علاقه بنيته العقيقه ديال الفطور. اذا انا هنايا خديت الزواقه ديال هيلو كيتي وغادي نبدا نعمرهم. حتى نسالي العلب اللي عندي كاملين تعمر. ومن بعد ما عمرتهم كاملين غادي نخشيهم في الفران. بالنسبه للفران فانا نشعل غير لتحت وعاد من بعد نشعلهم بجوج. من بعد ما خشيت الكيك كاب كيك في الفران غادي ندوزو باش نحضروا الدونات بالشكلاط. اذا غادي ناخذوا، انا غادي ندير قياس مضاعف. عندي هنايا الزبده، عندي 2 معالق صغار ديال الزبده غادي نذوبها هي الاولى. من بعد ما ذوب الزبده غادي ناخذ 2 الكيسان ديال الحليب وغادي نردهم فوق النار يدفى شويه الحليب. وغادي نضيف سنيده من 2 معالق وغادي نزيدو 2 ديال الساشيات ديال الفاني شويه ديال الملحه وعندنا 2 ديال البيضات وبالنسبه للخميره فانا غادي نوضعها مع الحليب والزبده وغادي نخلطو مع العصير.
وغادي نجمعو الخليط. وغادي نحتفظ بالعجين جيدا وغادي نغطيه. من بعد ما خرجت لي كيك ديالي من الفران كيجيو على هذا الشكل هذا. باش ما نطولش عليكم الفيديو فانا غادي نخدم نفس المقادير، وهاد المره غادي ندير هادو ديال لي كيك غنديرهم حجم صغر من اللي ديجا خدمنا في الاول ديال هالو كيتي. وغادي نطلق العجين ديال الطونيط بالنسبه للعجين ديال الدونيت فكنحاولوا نخليوه شويه غليظ السمك ديالو باش كيجي معنا ناجح 100%. اذا اي وصفه في هاد لاكوموند اللي عندي فانا غادي نخلي لكم الروابط ديالها في صندوق ديال الوصف. وغادي ناخذوا الطابع اللي غادي نخدموا به وغادي نبداو نشكلوا القياس اللي بغينا. في نفس الوقت كتكون عندنا هنايا واحد الثقب كنخدموا به هنايا باش كنحيدوا داك الوسطاني، وغادي نستمر بنفس الطريقه حتى نسالي العجين اللي عندي كامل ونخليه يخمر ونتلاقاو. من بعد ما خمروا لنا لي طونيط ديالنا غادي نبداو نقليوهم. وغادي نستمر حتى نسالي كلشي. بالنسبه للكيك فاحنا غادي نحتاجو الكريمه السائله، غادي نديروها نخليوها حتى تغلي، وعاد غادي نضيف ليها الشكلاط وغادي نضيف الشكلاط يقبل. وهذا هو الشكلاط اللي كنحصلوا عليه، غادي نزوقوا به لي كيك. باش ما نطولش عليكم، ها لي كاب كيك واجدين. غادي نخليهم يشدوا راسهم شويه وغادي نخشيهم في الثلاجه.
اذا هنايا غندوزو للحرشه ديال الشعير. من بعد ما خليتها 4 ديال السوايع، زدت هنايا زلافه ديال الشعير ونص زلافه ديال السميده، وغادي نخلط الخليط نجمعهم مزيان ونشكل كويرات. اذا باش تجينا الاموريه سهله كنشكل كويرات، وكنكون ديجا درت هنايا الشعير، كنصاوب الحرشه وكنضغط عليها وكتجي على هذا الشكل هذا. بالنسبه للحريشات فهما واجدين، فانا درتهم في هذا العلب. لي كيك اللي ديجا حضرت فهما هادو. ولي كريب من بعد ما طيبتهم غتلقاو الوصفه ديال لي كريب في اللين اللي حطيت لكم في صندوق الوصف. انا نخدمهم بهاد لي كوردون هادو، عندنا نوتيلا والموز والعنب. ولهذا الفطور هذا حضرت كذلك البغرير، ها هو مازال كيطيب. في نفس الوقت استفت بيتزات ديالنا. بقى ليا غير نصاوب لاصوص بلونش وندير الكفته اللي سبق ليا ووجدتها، وندير فخوماج. وهنا كيف ما كتشوفوا معايا كنصاوب لاصوص بلونش للبيتزا، وضعت الزبده ذوبتها وضفت عليها الحليب والملحه والابزار، وضفت واحد 2 معالق كبار ديال الطحين، وغادي نبقى نحركها بحال هكا حتى تعقل. لاصوص كي كتجي. بالنسبه للكيش فانا عندي هنايا خديت البيض، غادي نقسم الكونتيتي على 2، وغادي نضيف الفرomاج احمر مربعات قطعته، وغنضيفو كذلك لا دانت فومي اللي ديجا قطعت. وها البيتزات من بعد ما عمرتهم جيو على هذا الشكل، بقى ليا غير نخشيهم في الفران. اذا بالنسبه للكيش هنايا زدت دانون مسوس، وغادي نخلط العناصر كاملين ونزيد خماره وحده، وغادي نعمر الكيش. من بعد ما عمرت الكيش نخشيهم في الفران، وهادو وضعتهم للتزيين. بالنسبه للكريب غندير وحدين في قلب وحدين.